قل إنما قل إنما العلم عند الله العلم عند الله وإنما أنا وإنما أنا نذير مبين نذير مبين فلما رأوه فلما رأوه زلفة سيئت زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم